صحة شريبتكم، صحة فطوركم. الحمد لله والشكر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. انتهينا من تصوير حاجتين، باش نقول على حاجة والحاجة الأخرى تو في وقتها زاد نقولها، كل شيء في وقته حلو. انتهينا من تصوير فيلم ولاد الحي في دبي، انتاج صديقي وخويا وصاحبي مجدي الحسيني، بطولة العبد لله الفقير المتواضع لله عز وجل، وصديقي طارق بعلوش، واخويا الصغير كذلك وصديقي صابر سيزار. يعني ان شاء الله الفيلم باش يكون حاضر في الموسم السينمائي الجديد، اول فيلم تونسي يتصور كله في دبي. نحب مرة أخرى نشكر التوانسة اللي وقفوا معنا لهنا وعملوا معنا كان الواجب، يرحم والديك ووالديهم. التونسي بالرسمي للتونسي رحمة، ولقيناهم واقفين وقفة رجال معاهم. إن شاء الله ربي قدرنا ونرجعوا لهم حتى شوية من اللي عملوه معنا لهنا. ملتقانا في القاعات إن شاء الله، فيلم ولاد الحي في دبي اللي إن شاء الله باش يكون بعد خروج الفيلم الحدث والأول من نوعه في العالم العربي، مش في تونس برك، فيلم خاتم عليسة للمخرج الصديق والرفيق والمتميز محمد خليل البحري. À très bientôt. Merci.